احتياجات الزوج، الراجل عايز ايه؟ في اساسيات، تمام؟ في اساسيات الزوج بيحتاجها من الزوج، اذا نظر اليها سرت، وان امرها اطاعت، نعم وطيب وحاضر، وان غاب عنها حفظته في نفسها وماله وولده، ده الاساس، تمام كده؟ السمع والطاعه والاحترام، وينظر اليها شكلها حلو وشعرها مش الدنيا طالعه ولا الكحكه المربوطه ولا القمطه المربوطه. خلينا نتكلم بقى في حاجات تانية، حاجات تانية الزوج بيبقى محتاجها، وراجلك يا بنتي بيبقى محتاج الحاجات دي. اتكلمنا عن قبل كده اول حاجه التقدير والاحترام. اهم شيء عند الراجل انه يحس انه محل تقدير واحترام. خلوني اشرح لكم في كل نقطه. يعني ايه محل تقدير واحترام؟ يعني هو مقدر في عين زوجته، يعني في احترام في الكلام بينها وبينه وبين الاولاد، بينها وبين المجتمعات الخارجيه اللي بره، اهله اهلها اصحابه، ايوه هي هو محل تقدير. ده راجل شوفي عمل ايه، مش قدام الناس، مش قدام الناس. لما تخش اوضتك انت تقفلوا العيال بره ما يشوفوش حتى ولا يسمعوا النقاش ده، اعملي اللي انتوا عايزينه جوه، بس برضه بيبقى الحوار فيه احترام وتقدير. يبقى دي اول حاجه الزوج بيحتاجها من زوجته، اكتبوا ورايا الكلام. ثاني حاجه الاهتمام، اهتمام من زوجته، بيسال يحس بصي انا حد بتسال عليه، انا حد وضع اهتمام من زوجتي، مش احترام وتقدير، لا هي مهتميه بيا، عارفه ان انا باجي في الوقت الفلاني، مش قوم اغرب بقى ما احنا انت كذا ما انت اللي لخبطت المواعيد، لا قبل ما ينزل الصبح فطاره، هدومه مكويه، حاله نضيف، شايفه هندبه زوجك مش ده شعره مش متسرح ولا حته طالعه عشان كان نايم فالشعر مش راضي يقف وانت سايباه طالع زي القرون، او مش عارفه حذاءه مش متلمع. يعني انا ما بقولش اعملي الاوفر، ولكن على الاقل الحاجات الاساسيه. يعني اما تشوفي زوج كده وتشوفيه مهندم وشيك وما شاء الله تعرفي ان في زوجه كده في قلب البيت، لكن سايباه مبهدل والدنيا متعكننه والياقه مش مكويه لا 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 لا، محل اهتمام باكله، وانا قلت كده اكلته وفرشته وهدمته، الثلاث حاجات دول اساسيين. اكلته موضع اكله، ميعاد اكله، الاكل منغص على فكره، الجوع منغصه، والامر اللي يفرح الزوج طبعا مش كل الازواج بتبقى دي، ولكن دي حاجه اساسيه. والتزيين في الاكل وتقديم الاكل بروح حلوه، مش عطه وعماله ترزعي وعماله تخبطي منكم لله والاكل شايط والدنيا ناقصه مش عارفه ايه لا لا لا، في اهتمام، ده يديله احساس زوجتي مهتميه بيا، زوجتي مهتميه بيا وبتسال عليا. الامر الثاني فرشته، يا بنتي سرير نظيف، المكان اللي هو فيه مش العنكبوت والدنيا الورق مرمي والعيال مبهدلين الدنيا والسرير عليه اكل وفرافيت مش عارفه الواد كان بياكل البسكوت هنا، لا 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 لا، ده حاجه مقدسه، الفرشه بتاعته وسريره ده حاجه كذا، والاوضه ومتعطره.